أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة حلقة سريعة، حبيت أكلمكم الأول عن اتنين من المصطلحات المهمة جدا بنستخدمهم في الباترون. لكن حبيت أتكلم عنهم في حلقة منفصلة عشان ما يحصلش فيهم أي لخبطة. أول مصطلح اسمه ease allowance. بالعربي في ناس بتقول عليه مقدار الراحة وفي ناس بتقول عليه البراح. ايه بقى هو مقدار الراحة او البراح او الايز الاونس؟ هو الفرق بين مقاس الجسم ومقاس الهدوم. يعني المفروض ان احنا بناخد مقاسات الجسم بالظبط. وبيفضل كمان واحنا بناخد المقاسات ان الشخص يكون لابس اقل قدر ممكن من الملابس عشان المقاسات تكون مظبوطة. لكن الهدوم عادة عشان تكون مريحة في اللبس ومظبوطة علينا لازم تكون اوسع شوية من المقاسات اللي احنا بناخدها، وبالتالي على حسب وسع الهدوم من على الجسم بحدد نسبة البراح او الراحة. في الباترون الإيطالي الإيز ألاونس أو مقدار الراحة ده بيتحدد بناء على 3 عوامل. أول حاجة شكل الموديل أو الجورمنت ستايل لاين، وتاني حاجة درجة الموديل أو الجورمنت ديجري، وتالت حاجة سمك القماش أو الفابريك ثيكنس. هنتكلم عن كل حاجة منهم بالتفصيل عشان نفهم ايه معناهم. أول حاجة الجورمنت ستايل لاين أو شكل الموديل. الموديلات والديزاينز مهما اختلفت تفاصيلها، فالخطوط الخارجية للموديل بتكون عادة حاجة من 4. يا إما بتكون خطوط بسيطة simple، وده بيكون فيه خطوط الموديل مستقيمة وواضحة من أول الكتف لحد آخر القطعة، زي مثلا تيشيرت بسيط. وده ممكن نستخدم فيه الباترون العادي اللي هو بدون بنس. تاني حاجة إن تكون الخطوط soft أو ناعمة، وده فيه بتكون خطوط الموديل بتمشي مع منحنيات الجسم أو بتتبع منحنيات الجسم، زي مثلا فستان مكسم أو بلوزة. وده لازم نستخدم فيه الباترون ببنس عشان نقدر نوصل للنتيجة دي. تالت حاجة إنه يكون تايت أو ضيق، وده فيه الموديل بيبقى زي ما يكون بيحضن الجسم بكل تفاصيله ومقاساته كأنه طبقة جلد تانية كده، زي مثلا الملابس الداخلية. ورابع حاجة إنه الخطوط تكون لوز أو واسعة، وده بيكون الخطوط ملهاش أي علاقة بمنحنيات الجسم. تاني حاجة ودي أهم حاجة بحدد عليها الإيز ألاونس أو مقدار الراحة، هي حاجة اسمها الجورمنت ديجري. بالعربي هنقول درجة الموديل مثلا. بس ايه معنى الجورمنت ديجري؟ في الباترون الإيطالي بيقسم اللبس أو الملابس ل5 درجات على حسب ترتيب لبسهم. يعني أول حاجة بتكون على الجلد على طول هتبقى درجة 0، وهكذا درجة 1 درجة 2 وهكذا. تعالوا نتكلم عن كل درجة منهم ونشوف هي عبارة عن ايه. أول حاجة degree 0. دي الملابس اللي بتتلبس ملاصقة للجسم بالظبط، زي مثلا الملابس الداخلية أو المايوهات. تاني حاجة أو تاني درجة اللي هي بقى degree 1. دي الملابس اللي بتتلبس فوق الملابس الداخلية مباشرة، يعني زي التيشيرتس البلوزات الفساتين القمصان، يعني بتكون الطبقة الأولانية على طول بعد الملابس الداخلية. degree 2. دي الملابس بتتلبس فوق الدرجة 1، زي مثلا الفيست. يعني لو قلنا مثلا اني هلبس شميز وفوقيه فيست، فهيبقى الشميز ده degree 1 وهيبقى الفيست degree 2. تالت درجة دي اللي هي الملابس الخارجية زي الجواكت الخفيفة مثلا. وأقول الجواكت الخفيفة لأن في درجة رابعة بتبقى بقى أتقل كمان، اللي هي الملابس الخارجية، الجواكت المبطنة اللي بتكون مكونة من كذا طبقة، فيها حشو فيها فرو فيها الكلام ده. دي بتبقى آخر درجة خالص اللي هي degree 4. تالت حاجة بعمل حسابي عليها وأنا بحدد الإيز ألاونس هي سمك القماش أو الفابريك ثيكنس. لازم برضو أعمل حساب القماش اللي بستخدمه وعدد الطبقات كمان اللي هستخدمها، يعني إذا كان في بطانة أو حشو في الموديل أو لأ. يعني أكيد لو هعمل مثلا بلوزة حرير مش زي ما هعمل جاكيت صوف مبطن فارو. ده هيكون الإيز ألاونس أو البراح اللي أنا هسيبه مختلف عن البراح اللي هسيبه لو أنا هبطن الجاكيت أو لو أنا هعمل حاجة بقماش تخين زي الجلد مثلا. ال3 عوامل اللي إحنا اتكلمنا عنهم دول بيرجعوا في الأساس لتقدير الdesigner أو الباترونيست اللي بيرسم الباترون. يعني زي ما قلنا الموضوع كله ليه علاقة بالشكل الموديل أو القماش اللي هاستخدمه أو نوع الموديل نفسه اللي أنا نوع الgarment اللي أنا هاعملها، يعني درجتها
هي إيه بالضبط، ده كلّه بيعتمد على الموديل اللي أنا أصلًا عايزة أنفّذه، فالموضوع كلّه بيرجع لتقدير الشخص اللي بيرسم الباترون. الease allowance أو مقدار الراحة بيتراوح عادةً ما بين -8 لحد 16، يعني بابتدي من أول إن أنا ممكن أنقّص من المقاس الأصلي بتاع الجسم 8 درجات 8 سنتي يعني، لحد إن أنا أزوّد 16 سنتي على المقاس. طيب الفرق الكبير ده كلّه عبارة عن إيه؟ ده كلّه عبارة عن زي ما قُلنا راجع للتقدير ال3 عوامل اللي إحنا اتكلمنا فيهم قبل كده. يعني لو باعمل مايو مثلًا من قماشة stretch، فممكن جدًا فعلًا أعمله -8 لإن أنا ده يكون ملاصق تمامًا للجسم ويتبع كل الخطوط بتاعة الجسم، والقماشة اللي أنا هاستخدمها هتساعدني على ده، فأقدر آخد من المقاس بتاع الجسم لحد أخصم 8 سنتي من الجسم كله. لو أنا باعمل مثلًا جاكيت مبطّن زي ما قُلنا مثلًا، هابطّنه فرو وهيبقى ليه كذا بطانة تانية قماشة تانية، أقدر أزوّد لحد 16 سنتي على المقاس اللي أنا أخدته، لإن سُمك كل طبقة من الطبقات اللي أنا هازوّدها دي هيضيف لي على المقاس، زائد إن دي حاجة جاكيت خارجي بيتلبس فوق كذا طبقة قماش تانية، فلازم أبقى عاملة حسابي إن الحاجة اللي هتتلبس الجاكيت دوّة هيكون تحتيه طبقات لبس تانية، وأنا محتاجة إنه في الآخر بعد كل الطبقات دي وبعد كل الإضافات يكون برضه شكله مضبوط على الشخص اللي أنا واخدة مقاساته. الجدول دوّة بيوضّح القصة دي وبيحدد بشكل كده يعني تقريبي القياسات اللي أنا أقدر أزوّدها في كل محيط من المحيطات. وزي ما قُلنا بما إن هو البراح ده أنا بازوّده عشان أدّي راحة في الحركة، فبالتأكيد أنا بازوّده على العرض، على المقاسات اللي بالعرض دايمًا مش على الطول، يعني المحيطات اللي هي محيط الصدر، الوسط، الهانش وهكذا. هي دي اللي لمّا أنا بازوّد فيها أو بانقّص منها بتخلّيني يا إمّا أريّح القطعة اللي أنا باعملها تكون مُريحة واسعة أو تكون ضيّقة على الجسم، مش الطول، الطول مش بيفرق خالص. الإضافات اللي أنا بازوّدها دي بازوّدها خلال رسم الباترون مش بعد ما بارسمه، يعني عشان كده أنا حبّيت أعمل الحلقة دي قبل ما نبتدي نرسم الباترون، لإن أنا لازم قبل ما ابتدي أرسم أصلًا أحدد كل ال3 عوامل اللي إحنا اتكلمنا فيهم دول يكونوا واضحين قدّامي، وأكون عارفة إيه نوع الحاجة اللي أنا عايزة أرسم لها باترون، ومن خلال ال3 عوامل دول، من خلال الجدول دوّة أقدر أحدد الease allowance اللي أنا هاستخدمه، لإني هازوّده في المعادلات بتاعة الباترون. زي ما إحنا شايفين في الجدول دوّة بنبتدي من أول -8 لحد 16 سنتي زي ما قُلنا، لكن في الغالب في المتوسط لو بنعمل يعني لبس عادي لو فستان، بلوزة، تيشيرت، كل الكلام ده، بنستخدم يعني حاجة تتراوح ما بين كده 8 سنتي ل12 سنتي، ده الأكثر شيوعًا يعني. لكن بعد كده لمّا نحب بقى نستخدم قماشات مختلفة ونبتدي نعمل موديلات كتير مختلفة أو أنواع كتير من الملابس، يبقى إحنا محتاجين الجدول ده جدًا، لإنه بيدّينا كده يعني زي guidance إن وإحنا بنشتغل هنختار الallowance إزاي بالضبط، ولكل محيط ممكن إيه الحدود اللي نستخدم فيها الallowance ده. وطبعًا زي ما قُلنا قبل كده إحنا دايمًا وإحنا بنرسم الباترون بنبقى بنشتغل على ربع الجسم بس، فلو أنا مثلًا هاقول إن أنا عايزة ease allowance هاستخدم ease allowance أو براح 8 سنتيمتر، فده معناه إن أنا هاقسم ال8 دي على 4 اللي هي تدّيني 2، هو الرقم 2 ده هو اللي أنا هازوّده في كل مرة في كل في كل محيط، مش هازوّد ال8 كلّهم، هابقى باستخدم ال2 بس، لإن أنا بارسم الربع بس، لو هارسم نُص الجسم عشان الموديل محتاج إن أنا أرسم نُص الجسم، يبقى دايمًا هاستخدم رقم 4 لو أنا عايزة البراح كلّه يكون 8. طيب في مصطلح تاني كمان حابة أتكلم عنه برضه مع ده، لإن ممكن في ناس تتلخبط بين الاتنين، المصطلح التاني ده اسمه seam allowance أو sewing allowance، وبالعربي بنسميه سماح الخياطة، وده مختلف تمامًا عن البراح أو الease allowance. الseam allowance ده مقدار تاني بنزوّده بس بعد ما نكون خلّصنا خالص رسم الباترون. وده بيكون بنضيفه في الآخر على الحدود الخارجية بتاعة الباترون عشان يبقى عندي مساحة كافية للخياطة، لإن لو قصينا القماش على الباترون بالضبط اللي إحنا رسمناه، اللي إحنا أصلًا راسمينه بالضبط على مقاسات الجسم،
مش هيكون في مكان للخياطة، ولو خيطناه بالشكل ده يبقى بناخد من المقاس اللي احنا اصلا رسمناه، وعمر ما المقاس في الاخر هيطلع مظبوط. طبعا مستحيل هنخيط على حرف القماش، لان لازم يكون في جزء كافي من القماش جوه اي جارمنت او جوه اي قطعة ملابس، عشان الخياطة دي ما تفكش بعد كده مع الغسيل والاستخدام. المقدار ده بيكون من أول نص سنتي لحد 3 أو 4 سنتي. برضو اللي بيحدد اختيارنا لده هو الموديل وسمك القماش، وإذا كان فيه بطانة أو لأ. دي كانت حلقة سريعة كده بس مهمة جدا قبل ما نبتدي نرسم الباترون، ان احنا نفرق بين الحاجتين دول. الجدول اللي انا عاملاه بتاع الايز الاونس، لو انتوا محتاجينه او تطبعوه عندكم او تخلوه يعني، اكتبوا لي بس في الكومنتس، ولو كده ممكن اعمله لكم فايل PDF وتقدروا تعملوا له داونلود وتخلوه عندكم يعني تستخدموه في اي وقت. الحلقة الجاية ان شاء الله مش هتكون بعد كتير، وهنبتدي فيها الباترون الأساسي بدون بنس. استنوها إن شاء الله، وأشوفكم على خير.